السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو إن شاء الله تستفادوا منه. الفيديو هذا راح يكون عنوان تاع أهم المواقع اللي نجد فيها مثال واللي توفر لي التصاميم، مثال تصاميم مجانية بما يخص آلة CNC. عندنا أهم موقع يا جماعة اللي هو هذا www.3axis.com. هذا سهل، تروح لجوجل تكتب 3axis يخرج لك الأول، كليك عليه تدخل هنا يا جماعة تلقى تصاميم ممكن أنها تفيدك معناها تعطيك أفكار إلى آخره في المجال في العمل هذا. عندنا هنا صياغة DXF، وعندنا الصياغة هذه دي SDR تاع الكورال فري فيكتور. معناها هنا كامل تصاميم مجانية، وكثير من اللي في المجال هذا يعرفوا الموقع هذا. ومعناها عندنا كثير من التصاميم، لاحظوا كثير من التصاميم مجانية كلها متوفرة مجانية. ما عليك غير أنك تشرشي أنها تبحث عن مثلا التصميم المراد أنك تحوس عليه وتخرج لك هنا في النتائج. مثلا قال نحوس على صناديق، نكتب هنا بوكسز. سمحونا يا جماعة، راهي الانترنت في الجزائر راهي كارثة كبيرة. هنا راح تلقى كثير من انواع الصناديق وتشوف اللي تساعدك. مثال هذا حبيت هبطة، هذا مثلا هذا إلى آخره. تصاميم كثيرة جدا. مثلا أنا عجبني التصميم هذا وهذا، ونحب نحمله. نكليك هنا على الصورة هذه، إلى آخره. سهلة جدا، نكليك هنا داونلود إلى آخره، الملف تاعك يهبط. وعندنا الصيغة، هاي الصيغة تاعنا SDR. بالنسبة في كثير من التصاميم، انظرها في كثير من التصاميم اللي ممكن تفيدكم، وكلها مجانية. جيد. نمشوا يا جماعة الموقع الثاني، موقع عربي في إطار كما نقول له. راهم مازلنا هذا ورانا مازال جديد الموقع هذا، ورانا نساهموا فيه إن شاء الله. هذا الموقع عربي تصميم، فيه كثير حتى من التصاميم هنايا وإلى آخره. هاي فيه صالونات مغربية، تصاميم متنوعة، آيات قرآنية، غرف للنوم، للستائر، زخارف إلى آخره. كما هنا نلقوا في كتالوج هنايا بزخارف متنوعة، كلها مجانية. تكليك هنا غير على الزخرفة تاعك أو الحاجة اللي تحب تهبطها تحملها، ومباشرة هنايا تحملها، تكليك على داونلود تتحمل عندك. نمشي يا جماعة ثاني الأهم موقع بالنسبة لي أنا واللي أنا نخدم به كثيرا هو الفيكا هذا يا جماعة هو موقع روسي يشبه الفيسبوك صح، خاص بروسيا، وأغلبيته لغة روسية إلى آخره. تروح تحوس على الفيكا هذا، تنشئ حساب فيه وإلى آخره، وتنشئ حساب وتسجل فيه وكذا. وراح نخلي لكم إن شاء الله اللين تاعي للفيسبوك في هذا الفيكا، الحساب الشخصي تاعي تاع الفيكا هذا، وابعثوا لي طلب صداقة فيه، وإن شاء الله راح نبعث لكم تصاميم وإلى آخره. وراح ندخلكم في جروب. هذا عندنا جروب هنا رانا نخدموا فيه، نحطوا فيه تصاميم مجانية كثيرة. كما راكم تلاحظوا هنا تصاميم كثيرة مجانية نحطوها هنا كامل. إن شاء الله راح تستفادوا منها. فقط اكتب هنا معناها تصميم المراد أنك نعاونوك فيه ولا كذا، ونردوا عليك مباشرة. راح ندخلكم فيه الجروب هذا إن شاء الله. وعندنا ثاني الجروب هذا فيه في نفس المجموعة وفي نفس الموقع، هو الفيكا CNC Egypt ديزاين. هذا ثاني نلقوا فيه تصاميم كثيرة مجانية. بالنسبة لي هذه هي أهم المواقع اللي نجيب منها التصاميم تاعي. نروحوا هنا مثلا الفيكا هذا، أنا كما أنا راني
راني عندي معناها كثير من الأصدقاء المهتمة في هذا المجال. نلاحظ أنا نلقى تصاميم دائما بكثرة محطوطة، معناها متوفرة معناها غير هاي تصاميم هنا بكثرة وكلها مجانية، ما عليك غير أنك تسجل في هذا الحساب هذا وراح تلقى فيه كثير من التصاميم. فقط أبعث لي طلب صداقة وراح تلقى في حسابي الشخصي كثير من التصاميم المجانية اللي حاطها ثم على البروفيل تاعي وإلى آخره من هذا. إن شاء الله تكونوا استفدتوا من هالفيديو هذا يا جماعة، وما تنسوش تدعمونا بالاشتراك ولايك على الفيديو. إن شاء الله حابين القناة تلحق 1000 مشترك. مثلا كثير من التصاميم تجدونها. وهذا هو إن شاء الله، وشكرا وبارك الله فيكم، ودمتم في رعاية الله وحفظه، وبارك الله فيكم. هاي قناة تاعي في اليوتيوب، ديرونا اشتراك حابين نلحقوا 1000 مشترك فقط. وتلقوا هنا راني حاط فيديو أضخم مكتبة للتصاميم في مجال السي ان سي، هذه تكليكي فيها حاط أنا راني رافع كثير من الملفات المجانية. إن شاء الله تستفادوا منها، وشكرا وبارك الله فيكم.